هاد الفروجه الاخوان راه مريض بالشخره كيشخر، وحتى هاد الدجاجه حتى هي راه كتشخر الاخوان. هاد التوبك راه كتشخر. غادي نعالجو من الاخوان، غنعطيهم سيبر لايا. غادي نشوفو كيفاش غادي نديرو ليه، وغادي نشرح لكم الطريقه. المهم هادو راه كيشخرو، ولكن راه الله بدا فيهم المر. المهم غنديرو جوج عواشق من سيبر لايا فاش في ايطرو ديال الماء، في قرعه ديال ايطرو ديال الماء. هادشي اللي غنديرو، غنعطيهم ان شاء الله الرحمن شي طاسه اللي تكون نقيه، ونعطيهم يشربوا ان شاء الله الرحمن. غادي ناخدو جوج عواشق وغنديرو ايطرو ديال الماء. غادي ناخدو العواشق من سيبر لايا، وغادي نديروهم في هاد الطاوة، هداك اللي غيوردو فيها الصالو، ولا المهم على حساب الحاجة اللي غتعطيهم يوردو. المهم غير انك ما تخليهمش مع الدجاج، يعني انك تبعدهم على الدجاج. سمعتوني الاخوان، انك تبعدهم على الدجاج، ما تخليهمش معاه، تعزلهم بوحدهم. ناخذ العشق الاولى كنديروها في الماء، نزيدو العشق الثاني ان شاء الله الرحمن الرحيم. جوج عواشق صغار يكونوا عامرين، ديرهم في اناء وتخوي عليهم ايطرو ديال الماء، وكتحرك هذاك الشيء مزيان. فهمتيني الاخوان؟ كيدير حتى كينسجم، ما كيبقاش هذيك الحبيبات ديال السيبرلايا. ما كيبقاوش على شكل حبيبات، يعني كيولي صافي غير الماء بوحدو هو اللي كيبقى. صافي كنحركو نيت بهاديك العشق مزيان الاخوان، تحرك مزيان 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 صافي. ومن بعد منا يتحرك وينسجم مع بعضياتو، راه غتعطيه ليهم يشربوه. غير الحاجه اللي ناكد عليها ان هاد الدواء ما تخليش انه يطول عندهم، فهمتي؟ غير واحد الساعه ولا ساعتين، ومن بعد منا حتى خصك تكون ديجا معطشهم، يعني ما يكونش عندهم الماء. كيف ما كتشوفوا انا راه محطش ليهم الماء هنايا، فهمت؟ صافي كتعطشهم صافي، ومن بعد منا باش كتحط لهم هاد الدواء يشربوه. في حاله الا لما شربوش اشنو كدير؟ كتاخد واحد السوران وكتعمرها وكتشربهم. تاخد سوران كتعمرها وكتشربهم. هذه هي احسن طريقه اللي تقدر دير، وباش يولي الدجاج ديالك بصحه جيده ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا لا ما صدقتش هاد السيبر لايا، راه كاين طرق اخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم، حتى هي غادي نبارطاجيوها معكم، ونتمنى الله يسخر للجميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. انا غنعطيهم يشربوا، غنحطوا لهم يشربوا، ندخلهم بالكاج وغادي نخليهم وحتى يشربوا على خاطرهم. قالت الا ما شربوش راه غندير الطريقه الثانيه ديال السورانك ونشربهم. الا ما صدقتش معاهم راه غناخذ لهم دواء اخر.